السلام عليكم حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو اليوم، فيديو جديد من فيديوهات شهيوات وتدابير ام بدرو. كيما راكم تشوفوا اليوم خرجت وبغيت نحوس بكم معايا. كيما كنتو تشوفوا راني في محل الالعاب في مدينة تيميمون. المحل هذا البنات جاي في 110، اذا ما رانيش غالطه في البلاصة. المهم الزنقة تاع محمد النوار، تروحوا طول راح تلقاو هذا عنده زوج بيبان. في اخر الفيديو راح نخلي لكم الصور تاع الواجهة تاع المحل. المحل هذا البنات spécial بالالعاب، والله يبارك ما شاء الله، حانوت في القمه من ناحية المعاملة ومن ناحية الاسعار، كلش ما شاء الله. هذا هو الحانوت اللي ديما نشري منه الالعاب لولدي. اليوم البنات راه شوية فارغ الحانوت، حتى صاحب المحل قال لي راه فارغ، كون خليتي نهار اخر وجيتي صورتي. بصح انا معليش، لقيت روحي راني خرجت، قلت نخرجكم معايا تشوفوا، بالك تروحوا تشروا لولادكم كاش حاجة تعجبكم. راه كلش هايل عنده، قلت لكم السومه هايلة. كيما كنتو تشوفوا هادو هما الالعاب اللي راهم متواجدين، وقال لكم السمانه الجاية ان شاء الله راح يجيب السلعة جديدة باش تروحوا تشوفوها. البنات روحوا شروا les piscines لولادكم، راه الصيف والسخانه وعلى بالكم السنة ما كاين لا بحر لا والو، اما لا ديروا لهم piscine la bouée في الدار هكا كيعوموا ويلعبوا، وشروا لهم بالون هاد الصوالح اللي ديرهم لهم في الماء. وكما شفتوا في بداية الفيديو البنات راه كاين petit manège normalement تاع الماء، كيما هكاك يجي فيه الماء ويلعبوا به. كانوا عنده البنات العاب ما شاء الله، العاب كيما يقولوا تاع التفكير تاع الذهن، باش يولي الولد تاعك كيما يقولوا ذكي، الله يبارك. ومازال راح يجيب منهم قالكم. كما كنتو تشوفوا هاد les parcs هادو اللي يلعبوا فيهم، الله يبارك هايلين. وانا متمنيه باش نشري ان شاء الله لولدي وحده كيما هذيك يلعب بها. هادو poupées البنات كما كنتو تشوفوا راهم الاسعار راهم واضحين، صورت لكم كلش البنات اللي راه متوفر عنده بالاسعار، هكاك باش تروحوا direct موجدين دراهمكم وتروحوا تشرو. هذوك الكراس اللي راهم في الارض normalement اذا ما كذبنيش ربي 35 normalement. هادو تاع les bébés راهم كل لعبه ومكتوب فيها l'âge تاعها، كاين من nouveau-né كيما يقولوا حتى ولدك يولي وقيله في 16 سنة، كل واحد واللعبة اللي مخصينها له كاتبين العمر. بصح ما ننصحكمش البنات تدوا معاكم ولادكم، surtout كي يكونوا صغار للمحل رايحين يهبلوكم ويجيكم total، الله يبارك. روحوا وحدكم وخيروا واش تبغوا. كيما كتشوفوا الفوق كاين حتى المخايط هذوك اللي فيهم اليوتيوب فيسبوك، هايلين ديروا بهم الديكور تاع الشنابر تاع ولادكم، ولا حتى كيما هكاك في fauteuil يجوا هايلين. كما كنتو تشوفوا هذوك العاب تاع التركيب وهذو les pianos، billard، كلش كاين، غير خيري وخلاص. انا كل ما نروح للمحل هذا تتلف لي ونقعد حايره بين شحال من لعبه اللي نديها لولدي، كيما يقولوا لي choix بزاف وما تعرفيش واش تدي واش تخلي. واليوم صرات لي شريت العاب وكانوا في بالي العاب واحد اخرين دايرتهم في الحساب راح نشريهم، كيما كنت راح نشري له بالو هذوك اللي قلت لكم يجوا خفاف كيما هكا باش يلعب فيهم، شريت له la bouée دوك تشوفوها في اخر الفيديو. وكنت راح نشري له تاني هذوك الالعاب تاع التركيب، كانوا عنده وحدين من قبل بصح كاع ضيعهم لي، قلت نزيد نشري له وحده راها دير تما normalement 53. هيا بصح معليش ان شاء الله المرة الجاية ونعاود نرجع ونشري له. نخليكم البنات كملوا la vidéo ونعاودوا نتلاقاو باش نوريكم واش شريت من المحل. Hani bir söz vermiştik Leyla, ayrılmak mı bize asla? Sana nedense ben hep seni sevdim Leyla. Dua et ki şimdi korkma, ayrılmak mı bize asla? Asla. Ölümse ben yokum senin kanda. Yapma Leyla Leyla Leyla, gitme Leyla Leyla Leyla. Dur dinle Leyla Leyla. Yapma Leyla Leyla Leyla, gitme Leyla Leyla Leyla. Dur dur dinle Leyla. Sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla. Sen üzülme Leyla Leyla Leyla, bu da geçer Leyla Leyla Leyla. Sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla. Sen üzülme Leyla Leyla Leyla, bu da geçer Leyla Leyla Leyla. Hani bir söz vermiştik Leyla, ayrılmak mı bize asla? Sanma, nedense ben hep seni sevdim Leyla. Dua et ki ve şimdi korkma, ayrılmak mı bize asla? Asla. Ölümse ben yokum sen hiç sanma. Yapma Leyla Leyla Leyla, gitme Leyla Leyla Leyla. Dur dinle Leyla Leyla. Yapma Leyla Leyla Leyla, gitme Leyla Leyla Leyla. Dur dur dinle Leyla. Sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla. Sen üzülme Leyla Leyla Leyla, bu da geçer Leyla Leyla Leyla. Sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla. Sen üzülme Leyla Leyla Leyla, bu da geçer Leyla Leyla Leyla. Sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla. Sen üzülme Leyla Leyla Leyla, bu da geçer Leyla Leyla Leyla. Sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla. Sen üzülme Leyla Leyla Leyla, bu da geçer Leyla Leyla Leyla. رجعت لكم البنات كيما راكم تشوفوا، هادو هما المشتريات اللي شريتهم من المحل اللي شفتوهم في الفيديو. كيما كنتو تشوفوا شريت له هاد la bouée، وشريت له هاد الكروسه على شكل طيارة، وشريت له هاد الحصاله فيهم اشكال وانواع. شريت هادي تاع البارصه، كيما كنتو تشوفوا حجمها كبير، ان شاء الله برك ندير القلب ونخليها منا العام الجاي هكاك au moins كاش ما يلم الواحد. انا ديما ما نطولش بهم ونفتحهم. وكنت تشوفوا هذه جراره ولا ما نعرفوش واش يقولوا لها، على شكل فيل كما كنتو تشوفوا، تجي فيها عصا ودزيها تقعد تدور هذيك البالو اللي كنتو تشوفوها لتحت وكرعيه يدوروا. هذا واش شريت له، وقلت لكم كنت راح نشري له تاع هذوك تاع التركيب. هنا البنات بغيت مادامني شريت الحصاله راح نشارك معكم. بسم الله على بركة الله، نستفتح بها كما يقولوا. ان شاء الله ربي يدير فيهم البركة، وان شاء الله نوالف ونواظب اني نحط فيها الدراهم هذه، نديرها هنا خير ما نروح نضيعها في التفاتف. وان شاء الله نحط فيهم غير تاع الورق، يا لو كان 20 mille 50، كل مرة مانيش عارف، بالك نحط الصرف، المهم ما يكونش تحت 10,000. هذا هو كما كنتوا تشوفوا المحل، الواجهة تاعو. نتمنى ان عجبكم الفيديو تاع اليوم البنات. اذا عجبكم ما تنسونيش بال like وشاركوا الفيديو مع صديقاتكم، والى الملتقى ان شاء الله.